بغيت نقول لكم شي حاجه، انا انسانه تتكره مالين الطاكسيات، اييه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الفيديو ديالنا ديال ديك السيدة اللي كانت تتهجم على موالين الطاكسيات. اي قطاع تتلقى فيه الخايب وتتلقى فيه الزوينة اخي. اللي بغيت نقول لك، حتى السائق ديال الطاكسي راه واحد منكم، بحاليك بحالك بحال اي واحد في اي قطاع. وباش نصحح المعلومه، الاخت تقول لك باش دير الدار وانت تهزت على اساس باش دير الدار ودير طوموبيل ودير الفيلا. اختي، حنا من نهار اللي تزاد المازوت وحنايا تنعانيو. الا قلت لك تديو ال journée ديالنا 70 درهم، 80 درهم، ما غتيقيهاش. قيس على ذلك الالتزامات اللي كاينه ديال الروسيطه والمازوت وما تيبقى لك فيها والو. والسائق ديال الطاكسي تيكون عنده بزاف الالتزامات اختي. ماشي بمعنى انه ما غيهش ثلاثه. دابا راه بسطت لك الامور، غير تخرج لا روسيطه لا مازوت. المفهوم للناس اللي ما تيفهموش ان تيتصحبوا السائق الطاكسي راه تيربح كل شيء. للتعريف ان صاحب طاكسي راه عنده التزامات اختي العزيزه، تابع روسيطه وتابع مازوت، خصو 16,000 ريال يحطها في العشيه كانه كاري طوموبيل location. حنا ماشي ضد inDrive وماشي ضد اي شركة دخلات، وانما حنا تنطالبوا على الحقوق ديالنا، لا اقل ولا اكثر. انت تهجمتي على موالين الطاكسيات وقلتي الاغلب ديال موالين الطاكسيات ما مزيانينش وخايبين 90%. هذيك 90% اختي اللي تتهضري عليها راه هي عندها التزامات وعندها بزاف ديال الحوايج. انت هضرتي على واحد القطاع وما بحثتيش في ذاك القطاع على اساس باش تعرفي. حقا تديري la navette ولا كنتي تديري la navette، راه لا داعي اننا نشرحوا لك هادشي هذا. انت راك تتركبي مع الشيافر بزاف وتتسمعيهم تيعانيو من بزاف ديال الامور ديال الروسيطه، وتتلقاي الشيفور طالع لقدام، وهاد المسائل هادي تتبغيو تعملوا عليها نتوما، بحكم كل واحد تيبغي يشوف المصلحة ديالو لا اقل ولا اكثر. والسائق المهني مسكين ما كاينش اللي تيشوف المصلحة ديالو ازوت. وتشوفي اختي العزيزة والكريمه، اللي تتقولي بالطاكسي غيدير الفيلا وغادي يدير الدار، راني تتبقى لي 70 درهم حتى 80 درهم، وعندي التزامات وعندي اسره وعندي اولاد والحمد لله. انا من هذا المنبر هذا ماشي تنقول لك هكا باش تعاطفي عليا ولا تعاطفوا معايا الناس ولا، حاشا ولله. هذا من باب التعريف الاخت العزيزه. القطاع عنده العيوب ديالو، حتى في القطاع ديالك الا مشينا قلبنا وبحثنا راه غنلقاو الخايب والزوين. وهذا القطاع هذا راه بالعكس راه القطاع الوحيد اللي خصو الاهتمام، راه هو الوجهة الوحيدة للسياح. والوجهه مسالة ماشي مسالة ان الشيفور ما مزيانش ولا. راه كنا ملي كان المازوت داير 7 دراهم، 8 دراهم، راه كنا تنهزو الحمد لله، كانت تتبقى لنا الجميلة ديالنا وكانت الامور بخير. Mais دابا راه الاخت العزيزة راه ما بقى تيبقى والو. كنا تنخلصوا 150 درهم نهار كامل في المازوت، دابا راه عندك 300 درهم، راه دوبلات لك. بمعنى ان النهار انت باش ديه انت لوليداتك راك تزيدو غير في المازوت. وهادشي هذا كامل راه تقدري تكوني عارفاه وتقدري ما تكونيش عارفاه، والتعريف انا عرفتو لك دابا. وما تمشيو فين، وخليكم تشوفوا معايا هاد الفيديو ديال هاد الاخت هادي اللي شبات وشتمات وهضرت بكلام طايح. حنا ما غردوش عليك الاخت العزيزة بالكلام الطايح، وانما وضحنا لك الامور. السلام عليكم. اكيد ان كاملين شفتوا داك مسكين، داك الشيفور ديال ال inDrive اللي وقفوه ثلاثة ديال الطاكسيات تعداو عليه، وداك الدبلوماسي الروسي. بغيت نقول لكم شي حاجه، انا انسانه تتكره مالين الطاكسيات، اييه. ماشي كاملين، ولكن تقدر تقول 90% منهم، للاسف الشديد، للاسف الشديد 90% منهم، وعن تجربه ديال سنوات طويله. والمغاربة كاملين راه غادي يتقاسموا معنا حتى هما التجارب ديالهم، وديك الساعة نشوفوا شكون اللي ظالم. انا كنت انا وجداتي وبنتي صغيرة، كانت الشتا خيط من السماء، قسما بالله العلي العظيم الا الشتا خيط من السماء. وفاش كيشوفونا بثلاثة خاوي ما كيوقفش. الاول موقف، الثاني موقف، الرابع موقف، السابع موقف، كاملين. داكشي علاش قلت لكم 90%، يعني ما يمكنش نقول لكم انا راه 70 ولا 50 ولا. قباح قباح قباح. ما فهمتش انا اش غيصور زعما الا هز واحد من هنا وواحد من هنا، واش غتكون عندك فيلا مثلا اولا شنو غادي تربح؟ مزلوط، غتبقى مزلوط لانك انسان مسخ، لانك انسان ما كتعاونش خوك المسلم، لانك ما كتسواش. لانه هذوك الثلاثة اللي هزيتيهم ما يمكنش انا مثلا جداتي واش غنصيفطها في طاكسي بوحدها؟ ما كتعرفش، ولا واقيلا نصيفط بنتي عندها 6 سنين بوحدها باش انت تبقى لينا على خاطرك وتضرب ثلاثة ديال الكونتورات. راه والله ما تتحشموا وكتحاربوا ال inDrive. احقا ماشي قانوني، احقا الا وقعت لك شي حاجه. يا ما شوفريه ديال الطاكسيات اغتصبوا عيالات، يا ما شوفريه ديال الطاكسيات صدقوا ولاد الحرام، يا ما شوفريه ديال الطاكسيات داروا العجائب والغرائب في ال client. شوف، الخايب والزوين كاين في كل شيء، كاين في جميع les domaines، فهمتي؟ يقدر شيفور الطاكسي يخرج مقطر ويقدر يخرج عاوتاني هذاك ال inDrive يخرج زوين. يعني البشر حجر وطوب، بلا ما تقولوا حقا هادوك ما حقا هادوك ولا ماشي هادوك. الا بغيتو المغاربة ما يبقاوش يحاربوا الطاكسيات، ولا بغيتو المغاربة ما يبقاوش يطلبوا ال inDrive، خصكم ديروا عقلكم وتحشموا على عراضكم وتكونوا شوية انسانيين وتكونوا مسلمين، حيت راكم خارجين من الاسلام بهاد الطرق اللي كتعاملوا بها ال client بحال جاي يسعاكم، بحال غتركبوا فابور، فهمتوا؟ قبل ما تحاربوا ال inDrive دوروا السينتا، قولوا علاش المغاربة متضامنين مع التطبيقات هادو. دوروا السينتا وشوفوا راسكم شنو.